Normalement تاريخ التسليم هو ديسمبر 2013، رانا retard 20 شهر، الى حد الان ما سلموناش الديار تاعنا. في الاول هضروا لنا باللي حيقسموهم عن طريق القرعه، وفي العقد مكتوب عن طريق القرعه، ومن بعد قسموهم كما يحبوهم. الناس راهي مخلصة صواردها، والناس راهي لحد الان كاين اللي يحكم العقد تاعو، كاين اللي ما يحكمش العقد تاعو. انا خلصت 80% من الشقة تاعي، والشقه تاعي ماهيش واجدة خلاص، وخلصت 80%، ما دخلت لا crédit bancaire لا والو، خلصتها كاش. الوزير الاول ثاني كي بعث لي، واش بعث لي؟ قال لك سموه الرسالة تاعكم هذه رانا بعثناها لوزير السكن.